بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا من بعد ما خدمنا التمرين الرابع، خدمنا فيه السؤال الأول والسؤال الثاني في الفيديوهات السابقة. اليوم إن شاء الله نحاول نخدمو السؤال 3. دونك السؤال 3 كيقول لنا لو بري ديال بيان إكس كيبقى لنا فاريابل أو إغ إي بي دي إكغيك ريستون كونستون ديتيرميني، يعني هادو كيبقاو يعني ثوابت وهذا متغير. déterminer issue après avoir défini la courbe de consommation ديال البري، يعني définition ديال consommation courbe de consommation prix. Donc courbe de consommation prix est le lieu des points représentatifs des combinaisons optimales des biens. Donc on a optimal des biens x et y lorsque pour un budget donné, on ne fait varier le prix d'un bien et le prix de l'autre bien reste constant. Donc, اللي كيكون عندنا هذا varié واحد، يعني لو بري ديال واحد لو بيان varié الثاني كيكون constant. دونك هنا كنهضروا على الكونسوماسيون دو بري، لو كورب دو كونسوماسيون بري، هذا هو التعريف ديالو. دونك شنو قالوا لنا مورا يعني التعريف؟ l'équation détermine l'équation de la demande du bien X en fonction de son prix. s'agit-il d'une demande optimale؟ يعني هنا شنو قالوا لنا l'équation ديال الدوموند. دونك هنا كتكون عندنا هي X بدلالة، خصنا نلقاو X بدلالة f دو X، f ديال P دي X. دونك يعني الطريقة يعني باش نخدمو غنخدمو كما كنا كنخدمو يعني من قبل، هي الماكسيميزي و سو كونتران. دونك هذه هي الطريقه. دونك الماكسيميزي عندنا هنا، نرجعو لي دوني شوفو مزيان. دونك عندنا لوتيليتي ومعروفاش، يعني هي دو اكس كاري ايكغيك، هذه ما معروفاش، عاد نحسبوها. سو كونترانت شنو فيها؟ عندنا اغ هو 150 مكاين يعني ريست كونستونت، راه قالوها لنا هنا. دونك عندنا اغ او بي ديال ايكغيك ريست كونستونت، 150 ايتيكالا هي اكس فوا بي دي اكس زائد 20 ايكغيك. هذا شنو قالوا لنا؟ فاريابل. دونك يعني هذا على ما نقلبو، دونك خصنا نلقاو اكس بدلالة اف ديال بي دي اكس. دونك هذا يعني يبقى لنا فاريابل. دونك شنو نخدمو هنا؟ نخدمو بلاغرانج، لا ميثود ديال لاغرانج راه عرفناها. دونك هي إل إيتيغال فونكسيون أوبجي نعاود نذكر بها زائد لامدا فونكسيون سو كونتران، فونكسيون كونتران. دونك هنا لوبجي هي هادي دائما، دونك هي جوج إكس كاري إيكغيك بلوس لامدا عندنا 150، دونك هي 150 ناقص اكس بي اكس ناقص 20 إيكغيك، هذه هي. دونك هي جوج إكس كاري إيكغيك بلوس 150 لامدا، يعني كنديرو هنا النشر، ناقص إكس بي إكس فوا لامدا ناقص 20 لامدا إيكغيك تيكالا. دونك هي هادي، يعني هادي. دابا كنجيو نديرو الاشتقاق ديال اكس. الاشتقاق ديال اكس هنا هي 4 اكس كاري إيكغيك، هي 4 اكس إيكغيك، هنا ماشي وسيتنا 4 اكس إيكغيك زائد، دونك هادي ما فيهاش اكس دونك كتمشي، هادي كذلك عندنا اكس، دونك واحد هي بي دي اكس ناقص بي دي اكس لامدا، هادي ما فيهاش صفر دونك كتمشي، ما فيهاش اكس دونك كتمشي، هادي كتساوي صفر. سي بروميير ديريفي ديال إيكغيك إيتيغال هادي هي جوج إكس كاري بلوس ما فيهاش إيكغيك كتمشي، فيهاش إيكغيك كتمشي، دونك هي هادي ناقص 20 لامدا، 20 لامدا كتساوي صفر بيو. دونك من واحد خصنا هنا نخرجو لامدا شحال لا طوندي بعدا ديريفي ديال لامدا إيتيغال هو يعني هي 150 موان إكس بي دي إكس
موان 20 إيكغيك تيكالا 0 هادي 3. هادي نحاولو نخرجو منها لندا دونك 4 إكس يعني ديما كنقلبو هنا على لندا وهنا على لندا دونك 4 إكس إيكغيك ناقص 8 إكس إيكغيك لندا دابا 0 هي كاين هادي هي دونك 4 إكس إيكغيك تيكالا لندا بيد إكس. دونك هنا كتبها هنا لندا تيكال هي 4 إكس إيكغيك سور يعني كنقسمو هنا على بيد إكس باش نتخلصو تبقالنا غير هنا لندا دونك إلا قسمنا هنا كنقسمو هنا نقسمو هنا دونك هي بيد إكس هي لندا الأولانية يعني 1. نمشيو للثانية ديال إيكغيك عندنا 2 إكس كاري موان 20 لندا تيكال 0. شنو عندنا هنا نردو هادي لهي 2 إكس كاري كتساوي لنا 20 لندا دونك لندا تساوي لنا هي نقسمو على 20 نقسمو هنا على 20 دونك هنا إلا قسمنا على 20 دونك تجينا هي 2 تجينا هي 2 دونك تجينا هي 2 على 20 2 على 20 إكس كاري هنا 2 على 20 إكس أو كاري. هنا هادي يعني لندا وهادي لندا دونك كنديرو التساوي بيناتهم دونك 1 إيكال 2 يكافي يعني هادي هي 4 إكس إيكغيك سور بيد إكس. بيد إكس إيكال 2 إكس كاري دونك شنو نلقاو هنا هادي فهادي هي 80 إكس إيكغيك كتساوي لنا هي 2 إكس كاري بيد إكس دونك هادي هي لاخر دونك إيكغيك حنا باغيين نقلبو على إيكغيك شحال كيساوي لنا هي 2 إكس كاري بيد إكس يعني هادي راه كتبتها هي غنقسمو شنو كان عندنا هنا كانت عندنا هنا 80 إكس إيكغيك حنا بغينا غير إيكغيك دونك غنقسمو على 80 إكس نقسمو هنا ونقسمو هنا دونك هي 80 إكس. دونك هادي إلا جينا نختزلوها دونك هادي مع هادي تبقى لنا هي إكس أو كاري فوا بيد إكس سور 40 إكس لا تمشي لنا إكس مع إكس دونك متبقاش هنا تبقى لنا إكس بيد إكس على 40. دابا نغومبلاسيو في 3 يعني غير نلقاو إيكغيك نيشان يعني كنرجعو لهادي ديال لندا ونعوضو فيها شنو عندنا دونك هانتوما لندا 150 دونك هي 150 موان إكس بيد إكس ناقص 20 نعوضوها بإكس بيد إكس سور 40 هادي يعني كتساوي لنا 0 فهمتو دونك هادي قسمناها على كتساوي لنا 0 كنجيو نحسبو نحاولو ما أمكن نخرجو إكس دونك هي 150 ناقص إكس بيد إكس ناقص 20 على 40 دونك كتبقى لنا هي إكس ناقص إكس بيد إكس سور هادي 20 مع 20 تبقى لنا هي 2 دونك هي 2 على تساوي لنا 0. غنجيو نوحدو هنا المقامات لأن عندنا بحال دونك هي 150 ناقص 3 إكس فوا بيد إكس سور 2 تيكالا 0. هنا شنو تبقى لنا نردو هادي لهنا دونك هي 150 كتساوي لنا نردو هنا لهنا دونك كتولي لنا زائدة هنا دونك 3 إكس فوا بيد إكس سور 2 هنا ملي كنقلبو على إكس دونك كنضربو في 2 إلا ضربنا في 2 تعطينا هي 300 دونك 3 إكس فوا بيد إكس تيكالا 300 ما يكافي
دونك هنا بقات لنا نقسمو على 3 إي نقسمو على بي دي إكس. دونك 3 إكس إيتيغال كتساوينا سور بي دي إكس كتساوينا إكس كتساوينا هي 300 على آخر هي دونك 100 على بي دي إكس كي درنا لها. دونك هنا نقسمو على 3 ونقسمو على 3 8 على 3 كنعطينا 100 هي بقات لنا 100 على بي دي إكس. دونك بي دي إكس كتبقى حنا هنا دابا دونك لقينا إكس يعني دلالة بي دي إكس. يعني شنو غنديرو هنا غنجيو للنيشان نقولهم بأن عندنا إكس شنو غنقولو دونك أسيدي هاد إكس اللي راح كيساوي لنا إف دو إكس كي إف ديال بي دي إكس. هنا عندنا بي دي إكس كيساوي لنا هي 100 فوا بي ديال إكس موان زائد. هذه هي الفونكسيون. إلا خلينا هكا دونك إكس كتساوي لنا 100 على بي دي إكس هذه راه ما بديناهاش على شكل فونكسيون. دونك باش يعني تقبل النتيجة ديالنا تقبل لا ريبونس ديالنا خصنا نديرو إكس إيتيغال إف ديال بي دي إكس يعني إف إكس بدلالة إف ديال بي دي إكس كتساوي لنا 100 بي ديال إكس موان زائد. يستحسن حتى هادي يعني نطلعوها. كانت عندنا هنا أس واحد دونك إلا طلعناها تولي لنا أس موان واحد. دونك هكا حاولوا ما أمكن يعني تجاوبوا هكا فهمتوا. دونك هنا إكس بدلالة إف ديال بي دي إكس هذا هو السؤال. دونك شنو كيجي مورا هاد السؤال ها حنا عطيناه يعني ليكواسيون ديال الدوموند دونك هنا شنو درنا ساليتيود دوموند اوبتيمال يعني هاد الدوموند اوبتيمال optimality de fonction l'optimalité de la fonction de la demande. دونك هي شنو كندير يعني هاد التعليق على هاد الجملة هو déduit algébriquement les conditions de maximisation de l'utilité et graphiquement de l'accord de consommation. D'accord, de la consommation prix. Donc on doit la consommation prix. Cette fonction de demande est forcément il exprime les quantités optimales. On doit les quantités optimales. C'est l'optimalité de la fonction de demande. Alors on va exprimer عندنا السؤال اللي بعد دونك السؤال الرابع لا calcul l'élasticité des prix de cette demande. Donc نحسبوا l'élasticité هنا نثبتو معايا l'élasticité ديال البري كما كنهضرو على البري. دونك العلاقة العامة ديال l'élasticité هو ديال إكس سور بي دي إكس كتساوي لنا الديريفي ديال إكس سور الديريفي ديال بي دي إكس هو كنديرو بي دي إكس على إكس يعني هنا كنقلبوهم هنا الديريفي كنديرو إكس على بي دي إكس نضربوها في بي دي إكس على إكس. هادي شنو كنديرو هنا هذا كيتسمى هذا هو الفاريابل. دونك في هاد الحالة عندنا بي دي إكس هو اللي فاريابل. دونك الفاريابل ديما كيكون تحت إكس كيكون فوق. دونك l'élasticité ديال إكس سور الفاريابل هذاك اللي هو فاريابل الفاريابل هو بي دي إكس في هاد الحالة نحطو هنا. دونك شنو عندنا الديريفي ديال إكس حنا نرجعو لإكس حنا شنو لقينا هنا في إكس هي على بي دي إكس. دونك إلا جينا نحسبوها نلقاو هي ناقص 100 على بي دي إكس مقابل ناقص 100 على بي دي إكس مقابل ناقص 100 على بي دي إكس مقابل. المهم نتوما تطبقو ديك العلاقة ديال على جي ديفيدي فيها وغتلقاو هي ناقص 100 على بي دي إكس كاري
الديريفي كانت هي بيد إكس. دونك الفاريابل يعني أي حاجة فاريابل ديما كنلقاو الديريفي ديالها هو واحد، دونك نقسمو على واحد هو نديرو لها بيد إكس. دونك نبقى سير إكس باش نعوضها نعملها هنا تا هو إكس هو مية على بيد إكس، مية على بيد إكس هذا. دونك هو ناقص تساوي هو ناقص مية سور بيد إكس كاري فوا فوا بيد إكس كاري. دونك إذا طلعنا هادي من هنا بيد إكس تعطينا هي بيد إكس كاري سور مية. دونك هادي مع هادي لا سيتي ديال إكس سور بيد إكس تساوي مية هي ناقص واحد على سيتي. دونك دابا ندوزو السؤال 4. نقولو السؤال 4. السؤال 4 supposons maintenant que le revenu devient variable، يعني الرevenu اللي هو variable et que les prix ديال البيان x y يعني بيد x و بيد y غيتبقاو في هاد الحالة constante déterminée et ce après avoir défini le cours de consommation revenu. هذا عرفتي التعريف ديال consommation de revenu. consommation de revenu هو هذا. دونك le cours de consommation revenu يعني نفس التعريف ديال هذا اللي كنكتب des points représentatifs de combinaison optimale des biens équilibrés lorsque les budgets varient, les prix des biens sont constants. يعني شنو كنعملو؟ كنعملو البري ديال واحد البيان فاريابل و البري لا كونستانت. هنا لا، يعني الغوفوني اللي كيكون فاريابل و لي بري ديال لي بيان كونستانت كيبقاو كونستانت. هذا هو الفرق بيناتهم في الحالتين. دونك هذا هو التعريف. شنو عندنا في سؤال 4؟ عندنا يعني التعريف عطينا ليكواسيون دو لا كورب دونجي. دونك هذا اولا بعد هذا اللي كنهضروا على البري كنهضروا على الدومون الثمار. عرفتي ملي كنهضروا على ملي كيكون عندنا هذا الغوفوني فاريابل كنهضروا على لا فونكسيون دونجي بور لي بيان اكس. دونك هذه نحاولوا ما امكن نخليوها سهله. دونك السؤال 4 هنا شنو عندنا؟ يعني حنا عندنا المشكل ديال الغوفوني. الغوفوني يعني ما عندناش. دونك شنو نطبقوا؟ هي المينيموم. شنو عندنا فيها؟ الغوفوني ما نعرفش، يعني هو على ما نقلبوا 10 اكس بلس 20 y 10 اكس 20 y. هذا هو اللي كنهزو. شنو عندنا تما؟ هنا دابا بالنسبه للبري ديال اكس كنهزو القضيه يعني 10 اكس. يعني في الاول الحاله الاولانيه منهزوش لوغمونطاسيون ديال 15، كنهزو الاول باش نتابعو ليها. عندنا سو كونطرا اللي هي لوتيليتي اللي هي جوج اكس كاري ايكال. مزيان نخدمو الوبتيمال يعني ديال الوبتيمال. شنو قلنا داك النهار؟ اللي كنهضرو على كي ام اس. دونك كي ام اس ديال اكس سور ايكغيك ايكال هي لوتيليتي مارجينال ديال اكس سور لوتيليتي مارجينال ديال ايكغيك اللي كتساوي هنا هي بي اكس سور بي ايكغيك. هادشي اللي كنا كنقولو. دونك ديريفي لوتيليتي مارجينال هي ديريفي. دونك الديريفي ديال اكس هي 4 اكس ايكغيك. دونك هي 4 كي ام اس هي 4 اكس ايكغيك سور ديال ايكغيك. دونك ايكغيك هي جوج اكس كاري، هي جوج اكس كاري تمشي لواحد اكس مع اكس بعدا نديرو كتساوي هي هادي عندنا 10 وهادي ديال البري عندنا 20. دونك شنو عندنا هنا؟ دونك 4 اكس 4 ايكغيك عندنا اكس تمشي مع واحد ايكغيك مع واحد اكس 4 ايكغيك سور جوج اكس يبقى 10 سور 20. شنو هنا هي
80 إكغيك كتساوي لنا 20 إكس. هادي في بدا الطرفين كيبدا ناقصين. دونك هنا شنو عندنا؟ كنقلبو على نحاولو نخرجو إكغيك، كيما كنخرجو إكغيك. دونك إكغيك هي 20 إكس سور على 80 كتساوي مقابل لها إكغيك كتساوي لنا هي 20 إكس. دونك 20 مع 20 تبقى لنا هي 1 على واحد هذا هي 1 على 4 إكس. دونك هذه هي إكغيك. On remplace donc l'utilité. On a déjà obtenu l'utilité, ce contrat. On a ce contrat. Donc l'utilité, je vais dire là, c'est minimum. Dernière, c'est la reine de l'utilité. هذه الفوقانية هي ديال l'utilité ديال l'objet. Donc R شنو كتساوي لنا؟ هي 10 إكس زائد 20 فوا 1 على 4. دونك 1 على 4 إكس. عوضنا إكغيك بالقيمة ديالها، ها هو إكغيك ها هو القيمة ديالها. دونك عوضنا بالقيمة ديالها. دونك شنو كتساوي لنا في هاد الحالة؟ هي 10 إكس زائد 20 على 4 هي 20 على 4 هي 5. 20 على 4 هي 5 إكس. دونك شنو هادي شحال كتساوي لنا؟ إر إتيكال هي 15 إكس. 15 إكس. حنا قلنا إر إلا هنا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا إكس بدلالة إر. دونك سيبوزون باش نديرو فور دونك هنا يعني هما طلبوها لنا يعني إكس بدلالة إف ديال إر. دونك حنا شنو نديرو؟ نعطو إكس. دونك إكس شحال كيساوي لنا؟ هي إر سور 15. باسكو القاعدة ديال السياسيين حنا لاقينا بأن عندنا دونك عندنا إكس بدلالة إر. يعني أنا خص كنقول ديما يعني نحاول ما أمكن نصبتها على شكل آخر فونكسيون. دونك إكس إيتيكال الإجابة الأخيرة إكس إيتيكال إف ديال إر تساوي لنا إر سور 15. هذه هي لا فونكسيون. غتقول لي علاش هذه ما طلعناش الفونكسيون. هنا نرجعوا للقضيه ديال القبيلات. يعني هنا فوقاش كنطلعوها غير الا كان عندنا يعني الاخر يعني كانت عندنا اير ولا بي اكس يعني هذاك اللي مجهول يعني اللي الدلاله ديالو كنصاوبوا الفونكسيون. دونك الا كان عندنا هنا اير غنطلعوه فهمتي. دونك هذه هي لا فونكسيون ديال الاخر ديال الغوفين اونجل. هنا شنو قالنا؟ دونك بما اننا يعني لقينا هنا الفونكسيون يعني بدلالة ديال ار. دابا شنو قالنا؟ s'agit d'une demande optimale. يعني هنا كيهضرنا على l'optimalité ديال الفونكسيون ديال دونجل. دونك هي التعليق ديالها دودوي الجبريكمون يعني كتهضروا الجبريكمون اي غرافيكمون. فهمتي يعني كنحددوا الجبريكمون غرافيكمون دودوي الجبريكمون دي كونديسيون دو ماكسيميزاسيون دو لوتيليتي. كنهضروا على دي كونديسيون دو ماكسيميزاسيون دو لوتيليتي اي غرافيكمون دو لا كورب دو كونسوماسيون دو ريفوني. يعني هذا هو المحدد ريفوني. سيت فونكسيون دونجل اي فورسومون اكسبريم دي كونتيتي اوبتيمال. دونك يعني هنا شنو قلنا بالنسبه يعني المقارنه ديال لوبتيماليتي ديال الفونكسيون ديال الدوموند مع هذه. دونك هذه ديال البري وهذه ديال الريفوني ياك. دونك عندنا بالنسبه لالجبريكمون عندهم بحال كونديسيون دو ماكسيميزاسيون ديال لوتيليتي يعني هذه اللي كتحدد. غرافيكمون هذا بالنسبه للبري ديال الدوموند عندنا لو كورب دو كونسوماسيون بري وهذه يعني الكورب دو كونسوماسيون دو ريفوني. هذا هو الاخر. هنا كنهضروا على سيت فونكسيون. هنا كنهضروا على الفونكسيون ديال الدوموند وهنا على الفونكسيون دونجل.
فهمتي؟ دونك هذا هو يعني الفرق بيناتهم. دونك هذا السؤال ساليناه، بقات لنا l'élasticité ها هي le revenu. دونك l'élasticité شنو قلنا؟ كنديرو x على الفاريابل في هذه الحالة عندنا هو الريفوني. دونك إيتيغال هو الديريفي ديال x sur الديريفي ديال r. دونك هذا هو ناخذ نضربها في r sur x. الفاريابل شنو قلنا؟ الفاريابل كيكون هنا، دونك هذا يعني ديما كيكون تحت الاشتقاق ديال x يعني شحال عندنا؟ دونك عندنا هو شحال كاين في x بعدا. دونك x لقيناه هو r على 15. دونك إلا جينا نلقاو هي 1 على 15 سور الفاريابل هي 1، وبالنسبة نضربها في r هي تبقى x باش نعوضوها ب r على 15. دونك كتساوي لنا شحال؟ يعني هي 1 على 15 فوا 15 على r كاري. دونك هذه تطلع لا تكون عندنا هي 15 r. دونك هي r احنا يعني هذه كتطبق نضربها في المقلوب ديال هذا. دونك نضربها في 15 على r. دونك هذه تمشي لنا مع هذه غتبقى لنا وهذه غتمشي مع هذه. دونك شحال تبقى لنا؟ تبقى لنا هي 1. يعني شحال من واحد يسولني هذه 1 على 15 منين جبناها؟ شنو عندنا في x؟ هانتوما باش ما تدوخوش. دونك عندنا x هو r على 15. شنو قالوا لنا هما؟ قالوا لنا هنا الاشتقاق ديالو كناخذوا ديك الفكره ديال a على b الديريفي ديالها هي a بريم فوا b ناقص a b بريم دونك على b او كاري. دونك الا خدينا حنا x هي r على 15 بريم، شنو نديرو؟ هي الديريفي ديال r هي r بريم في 15. ها هي. دونك باش نكملو السميح بعد على الفيديو تقطع لي داكشي باش دونك يعني شنو قلنا؟ منين جبنا هاد 1 على 15 شحال من واحد يسول منين جبناها؟ دونك هادي شنو عندنا؟ الديريفي ديال x ياك، عندنا الديريفي ديال x حنا عندنا x هو r على 15. نجيو a على b الديريفي ديالها شحال كيساوي لنا؟ هي a بريم فوا b ناقص a في b بريم على r على b او كاري. سميح هذه هي يعني الخاصيه ديال اللي قريناها في الماط. دونك نجيو نديرو r x هو r على 15، نحطو r على 15 بريم ايتيغال هي r بريم فوا 15 ناقص r في 15 بريم على 15 او كاري اللي هي b او كاري. عندنا هنا شنو؟ عندنا بريم r بريم هي 1 يعني 1 في 15 هي 15. هذه عندنا 15 بريم يعني الاشتقاق ديال واحد العدد هو صفر، يعني هذا يساوي لنا صفر. دونك هذا كيساوي صفر، هذا صفر مضروبة في r هي صفر. دونك هذه كتمشي كاملة. دونك كتبقى لنا 15 على 15 او كاري، يعني واحد 15 تمشي لنا مع واحد 15 وتبقى لنا هي 1 على 15. هذه يعني من هنا جبنا هاد 1 على 15 يعني الديريفي ديال x على الديريفي ديال r الفاريابل هو 1، يعني ديما كيعطينا هو 1. دونك صافي هي هذه. يعني ندوزو للسؤال 5 اللي كيهضر لنا على بريسيز لي ستاتيو ايكونوميك دو بيان اكس. عندنا في السؤال 3 عندنا ليلاستيسيتي ديال اكس سور البي دي اكس. في الحاله ديال بي دي اكس على بي دي اكس هذا ليلاستيسيتي كيساوي لنا ناقص 1 ياك. دونك لا كونتيتي دونك ليلاستيسيتي ديال البري في الحالة ديال السؤال 3 عندنا ناقص 1. لا كونتيتي فاغي دون لو سونس انفيرس يعني في المنحى أو في لاغوط، بحال قلنا في المنحى المعاكس ديال البري. دونك سون انفيرس لأن عطانا بالموان. أما في الحالة ديال السؤال 4 عطانا ليلاستيسيتي ديال الإكس
هنا سيتي ديال إكس سور الغوفوني كيساوي لنا واحد. دونك هنا لا كونتيتي فاري دون لو ميم سون دو غوفوني. دونك هذا هو السؤال 5. بقى لنا التمرين 5 ان شاء الله. غنحاول نشوف شي وقيته ونخدمو معاكم، وبهذا نكونوا سالينا يعني الصيغه الاولانيه اللي متعلقه يعني بالكونسوماتور، ونحاولوا ما امكن يعني نخدموا فيما يخص ندخلوا فيما يخص الدومون ديال الفونكسيون يعني الشابتر الثاني. دونك الى هنا تنتهي حصتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساوش يعني اللي ما فهمش شي حاجة يحاول يخليها لي في لي كومونتير، يعني كنحاول ما امكن نجاوب على كل شيء. والسلام عليكم، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.